السلام عليكم، مرحبا بكم كالعادة toujours اثاث ثقة. احنا اثاث ثقة toujours رانا معاكم و toujours معاكم، شغل رانا عندكم. اثاث ثقة راهي اليوم راح ت présenter لكم ثاني les tables جبناهم جدد. les tables هذوما table salle à manger six chaises، حاجة في شباب le hêtre massif في ال première. تفضلوا معنا نوريكم le hêtre، ورانا دايرين لهم كاع ديك السومه معقولة، هبطنا لهم كاع في السومه. هذه طابله كانت دير 10% راهي ب 9% ومازال فيها مساعدة. toujours في هذا الثقة، toujours حنا هنا خدمتنا باش اللي ما يقدرش يوصل عندنا حنا نوصلوا لعنده، يجي نوصلوا عنده حتى للدار بلا ما déplacer، حنا رانا معاه. تفضل نوريك ال produit تاعنا. les chaises في حاجة في الشباب، حاجة في الثقيل. هاوليك خدموا له هنايا في ال carré، شوف pied في ال carré ثقيلة خاوتي. هنا miroir، هاوليك les chaises ديالو، هاي la finition حاجة في الشباب. داروا له هذا بال anti-tache بال باولو، la finition حاجة شابه toujours. زيد نوري لك هنايا هذه parce que راهم demandاو لنا بزاف table salon في ال blanc. هو في ال blanc تلقاو بزاف l'importation، حنا خدمناها لكم في ال hêtre تاع بلادنا، حنا اللي نخدموها حاجة في الشباب. خدمناها كاع miroir noir بال blanc، هاي لي la finition حاجة في الشباب. وعندي une autre table هذا ونتربح على مولاها. عندي une autre table مبروك على مولاها صحته. هاي le prix خاوتي، شوفوا le prix القديم، هاو le prix القديم تاعو 98، وبعد درنا لها 88 وبعناها له ب 8 ملايين بالبركة على مولاتها. هذا وكانت عندنا وهذا وخرجت مولاتها من الشراكة. ومرحبا بها وت partager لنا وكثرينا بال partage وال j'aime. مرحبا بك. هذه ماهيش disponible، هذه ماهيش disponible خلاص. كاين هذا الموديل راح يكون 3 ايام ولا 4 ايام راح يكون جديد، راح يكون جديد في table salon. عندي في ال ovale، عندي في ال carré، عندي واسمو، عندي وحده في quatre chaises spécial تاع ضيق. هيا نجي نوريها لك، تفضل معايا. le hêtre massif toujours، هاي هذه في quatre chaises. هذه واحد عنده عائلة صغيرة nouveaux mariés كما يقولوا couple جديد ولا عنده هدايا، الا جاو يسابوا باباه ويماه ولا يماها وباباها مرحبا بهم. هاي la finition حاجة في الشباب. ونلصقوا معاكم حنايا toujours هنايا في la vidéo تاعنا راح نزيد نوري لكم les tables cuisine تاع الترك six chaises حاجة في الشباب. تفضلوا معانا، فيهم plusieurs couleurs. عندي table هذه في le hêtre، في le hêtre حاجة شابه ثاني. مادام رانا في ال hêtre نكملوا مع ال hêtre. هذه table cuisine quatre chaises nouveau، هذه ثاني هاي لك السومه القديمة وهي السومه الجديدة. هاي شحال كندير 42، هاي لك السومه تاعها قديمة 42، راهي دوكا 38، ونزيدوا نساعدوا ال client تاعنا. تفضلوا معانا. meublé عندي و entreposé عندي. هذا يا table cuisine six chaises ترك في ال première حاجة شابه. هاهم les couleurs، هاهم les modèles، حاجة في شباب يكبروا ويصغروا على حساب الضيق. اللي عنده الضيق يصغرها، اللي عنده اللي يوسع ويجوا la famille عاود يوسعها. حاجة في شباب. هاهم les couleurs toujours، هاهم les couleurs. انا دايرين بسومه شابه. هذا ماشي la Chine خاوتي، دوك نسميها من خاوتي ال client تاعنا. la Chine يجي هنايا الكرسي تاعها يجي pointu، يجي هنايا بلا pointe، يجي رقيقه هنا، ويجي هنايا vis. هذا بولوني، هذا فيه boulon تاع الترك، شفاو عليه مليح مليح معايا. هذا تاع الترك يجي هنا boulon ما يجيش vis، صور لهم هكذا. وهنا يجي pointu، يجي رقيقه هنايا. هذا يجي خشين كيما تشوفوا هنا في l'avant، تشوفوا في l'arrière. هاو تاع الترك كيفاش يجي. مرحبا بكم toujours معنا في اثاث الثقة. اثاث الثقة كيما وعدتكم و toujours معاكم. partagيو لنا، كثرونا من partage، خلي الناس تشوف معكم. السلام عليكم ورحمة الله.